ومع دخول الجاليه المغربيه ومع دخول فصل الصيف كل نهار البنات كيسولوني مايا بغيت ندير لا ليبو، فين تنصحيني؟ في كازا؟ فين تنصحيني؟ عند من نمشي؟ اختي ما نصحك تمشي عند حد، مازال بوتوكس فيلر، بغيتي تلعبي شويه في وجهك وتقادي الفرصاده حتى الا ما صدقاتش لك 6 موا 8 موا داكشي كيمشي وترجعينا كما كنتي. اما الزين ديالي كون تو في اون ليبو غاتي ولا ملي كديري شي تقطيعه ديال الطابيه ديال الكرش، هي غاتي با غاتي سي تري موش، كيسحب لكم زعما كتولي عندك الكرش واعره، سي با جولي، لا سيكاتريس اي موش، البوط كيعاودوا يطلعوه كيجي داك الشيء في شكل عند راسك ملي كتصاوبيه زعما غتعراي وغتلبسي المايو دو بياس. صحابتي كلهم اللي مصاوبين الكرش ما كيلبسوش دو بياس. اي بي سوفرير اوتون باش تراسيها. الوغ هذيك الطراساج ديال الكرش كيليق لصحابات اللي عندهم كريشه صغيره فيها شويه الشحيمه وكتجي مطراسيه و سي با جولي زعما مطراسي زابدو، زعما سي با دو فري زابدو، سي افي ابدو، سي بيزار كارتوني ما فيها لا ليونه ولا انوثه. كيكون ان بروبليم معقدك في حياتك صافي ما بقيتيش كتقدري تشوفي راسك في المرايه، كتمشيو عند طبيب واحد صافي وكتعطيه راسك هكاك. نشوف الطبيب الاول والطبيب الثاني ونشوف الا قدرت نديرها برا المغرب ونصاوب الطوب ديال السوق. في المغرب واحد لو ميدسان مصاوب لنفس باسيونت 5 ديال لي ليبو، 5 ديال لي ليبو. وهادي كيفاش تسمحي لراسك انك تو في اوتون دو مال باسكو تو نتو في با دو بيان. دوك تقلبي بارتو وكتعاود تربي الشحمه مره اخرى وتعاود تمشي تحيدها وتعاود نو لا سي غراف. وهاد الطبيب اللي تدخلي عنده وما يديرش لك ان بيلون سانغان شامل وكامل، هذا على الله واش نتوما بعقلكم هكا كتلاحوا. كاين اللي كيدير سيغتين براتيك في الكابيني وما عندوش الحق يديرها في الكابيني قانونيا يمشي فيها، وكيديروا في الكابيني باش ما يخسرش باش ما وانتم جايين فرحانين هكاك. اختي غندير لا ليبو، عرفتوا داك الالم vous pouvez pas imaginer à quel point ça fait mal et je sais de quoi je. شفتوا شحال ديال البنات كنعرف وقعوا لهم مصائب عظمى اكوز د لا ليبو. راه فو نافي با كونسيونس د الخطر اللي كتلعبوا فيه. نعاود نقول لكم لي كا اكستريم، المشاكل الكبيره نصاوب، ولكن نعرف عند من نصاوب ونختار لو ميور ميدسان اللي يصاوب ليا. ولكن تبداو تقلبوا عند رخصو تخليه نصو لا هذا كيعاودوا عليه زوين وتمشي عنده هكاك وتحط هكاك قال لك اوكي صافي تلاحيتي كتصاوبي. راه لي ماشين زوينين. انا اوجوردي زعما كل ما كنت اوبليجي انني نعاود لي زامبلون ديالي اللي ما غنعاودهمش في المغرب هي جوج جو نوري با في سا. شحمه عادي جدا، تو اون فام بغيتي ما تكونش عندك الشحمه ولا سيلوليت طبيعيه. نهار الرياضه ما قديتيش عليها، راه لي ماشين ما قديتيش عليهم، مخيطي فمك ما قديتيش تخيطي فمك، تقبلي طونكور وسكتينا وهني الوقت. باش نسولكم مع من باغيين نتقادوا؟ مع من؟ مع لي كارداشيان؟ مع بحال لي كارداشيان؟ عندك فلوس الكارداشيان، عندك لونطوراج ديال الكارداشيان، عندك الاطباء اللي عند الكارداشيان، عندك دوك الرجاله اللي موزعين في ديك البلاد السعيده. انتي اختي المغربيه عندك الفورما ديال المغربيه ميديتيرانيان، الباسان عريض، الشحمه جينيتيك لاصقه لك في شي قنات وخطير وتنزلي ما غتحيدش. عمرك ما تكوني بحال الروسيات ولا بحال السويديات هكا ما كاين والو، كتولد الغد ليه بحال عمرها ما ولدات. اوني ديفيرونت دو هاد الناس. ما حنا في نفس القاره، ما حنا في نفس البلاد، ما كبرناش بلا ميم اليمونطاسيون و بوكو دو شوز. دونك دون لو كا البنات اللي انتي الا كنتي انتي كيعجبوك لي غروس فاس مشحمين ومغجغجين ومحرحرين بحال هكا وكرشك مضروبه من الجنب حتى الجنب باش تلصقيها المهم نتوما وما جا وراء ذلك اوكي. انا كنقول لك اختاري لو ميور ميدسان اللي غادي يدير البيلون سونغان توتال وتكوني وما واخداش لو ريسك. دون لو كا كونترير ديال الحقه مع الولاد والراجل باقي صغير والراجل كيموت على الفورما ديال الكارداشيان وهو اصلا ما فيه ما يتشاف، داير كالقرد والزغب غيكطو فيرسو ما توزعش ليه غير من هنا لهنا. من 2005 هو كيقول حقا غيزرعوا ما زرعوش وما زوينش هي جوج وما عنده حتى فورما وكرشو مدليه وما عنده غيان ما فيزيكمون ان غران بوف تنوضينتي بور لوي بلير وباش حقا ما يخونكش وباش حقا ما يمشيش لك الراجل كان عنده شويه ديال الفلوس تمشي تشاركوتاي اي تو مي تا في اون دونجي وتخلي ولادك يتامى موراك. ايوا باز والله الا باز. ولكن هادشي هاد لي ريفليكسيون هادو راه كيجيو افيك لو طون. انا هادشي كنديرو حيت انا غلط بيان سور. هادشي كيجي افيك لا ماتوريتي.
دونك البنات اللي كتفرجوا فيا او لو داريفي ان سيغتان اج ولا ا سيغتان ديسيزيون وتندموا عليهم، تصنتوا. ونزيدكم الراجل اللي والده معاه الاولاد ومدوزه معاه العشره والوقت والحلوه والمره، وبدا يعيب لك في كرشك وبدا يعيب لك في جنابك، بدا تعيبي فيه هو نيت، عريه قدام المرايه وعديهم ليه. يقول لك الراجل ما كيتعابش، كتعابوا الدراري. اغي افيك سا. واللي كيبغيك بصح نيت ما كيعيبش فيك، كيقدر tout ce que tu as fait pour lui، كيقدر لي غروسيس، كيقدر لو كور ديالك كيفاش تبدل، كومون سي éprouvant، كومون سي dur d'être une jeune femme et de devenir maman et tout ce qui va avec. اللي كيهز بيك وكياخذ بعين الاعتبار لو شونجمون دان كور دو فام نورمال، ما يتجرأش يعيب فيك. دونك لي ميك كالميفو، تكالماو شويه وخموا لعيالاتكم بقلبكم، ماشي